السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم راح نحط لكم وصفة اللحم المحمر تاع معسكر بالطريقة التقليدية، ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة. شوفوا اخواتاتي، هذا اللحم يجي بنين بنين ويجي دوب ذوبان. ويا اللحم المحمر عنده عدة طرق، كل واحد وكيفاش يطيبه. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاعي. نبدا هنا بسم الله. عندي الطرف اللحم كما راكم تشوفوا، وعندي اني موجده حبه بصل تكون كبيرة، قطعتها بهذا الشكل راكم تشوفوا فيه. والحراور كذلك، كاين فلفل وكاين سكنجبير وقليل من الكركم والملح وفصوص تاع توم. اليوم غادي نطيب المحمر تاعي في هذا الطاجين تاع الفخار. الاولى غادي نحط البصل كيما هكا هو الاول. هادو هما الحرور والسكنجبير والكركم والملح وفصوص تاع توم. نقعدو نديرو les épices فوق اللحم كيما هكا، كيما راكم تشوفوا، شوية ملح، الحرور والسكنجبير بهذه الطريقة. ويا كل واحد والطريقة تاعه في اللحم المحمر. كاين اللي يضيف البصل وكاين اللي ما يضيفش، وكاين اللي يدير غير الثوم وما يديرش البصل. كل واحد وعنده طريقه تاعه في الطياب. المهم اللحم المحمر عنده انواع في الطياب تاعه، كاين اللي يزيد معاه الزيتون، كاين اللي يزيد معاه شامبينيون، كل واحد وكيفاش يطيب. هنا راني دخلت كاع السكنجبير والكركم والحرار والملح في اللحم كما هكا، ونزيد ندير الثوم بهذه الطريقة. بهذه الطريقة اللحم ما غاديش يجي يقهمك، لخاطرش فيه البصل وفيه الثوم، تاكلي ما تاكلي منه ما غاديش يجي يقهمك، خاصة في الايام العيد المبارك. اللحم يجي بزاف يليق واحد ياكل بصل. هنا كما راكم تشوفوا حطيت البصل هو الاول. غادي نضيف زوج مغارف ولا 3 تاع زيت. كيما اللحم هنا ما راش مشحم بزاف، غير شوية، بصح انت الا كان عندك اللحم فيه شحم نقصي شوية زيت. ثم نضيف اللحم كما هكا، نخلوه يتقلى غير شوية. ان شاء الله تعجبكم هذه الطريقة تاعي. هنا حطيتها فوق الغاز راه يتقلى شوية. انا خلط بالمغرف بالملعقه الخشبية، خلط مليح شوية. كي كي تشوفي يتقلى غير شوية، دخلها البصل، دخلها الطياب، غادي نضيف حوالي كأس من الماء. كأس من الماء، الماء يكون مغلي، الماء يكون مغلي. ونقصي للغاز تاعك وخليه يطيب غير في خاطره حوالي 30 دقيقة. قلبي البصل اللحم تاعك، هنا فاتتني الصغرى. قلبي اللحم تاعك وخليه يزيد يطيب تاني من الجهة الأخرى غير في خاطره، وقلي للغاز تاعك وخليه يطيب. شوفوا يجي اللحم ولا أروع، يجي يذوب ذوبان كما راكم تشوفوا خواتاتي، يجي يذوب ذوبان، يجي بنين. وأنا راني هنا رافقته بشوية فريت، شوية سلطة. إن شاء الله خواتاتي يعجبكم هذا الفيديو، جربوه ما غاديش تندموا. واللي وصلت معايا هنا ما تنسانيش بال j'aime، اشتراك فضلا وليس امرا. اخواتي في فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة اخواتي، مع السلامة.